النهارده هنراجع فيلم مثير للجدل، والريفيو دي هي كمان مثيرة للجدل، وهنتكلم عن الإيحاءات وأسماء جلال وكل الحاجات اللي أنت مستني تسمعها مني دي، وعشان كده الحلقة دي للكبار فقط. ودلوقتي خليني أقول لك يا مساء الجمال يا حبيب أخوك، عامل إيه؟ أنا نرد أفلام، والنهارده جاي أكلمك عن فيلم السلم والتعبان الجزء الثاني، أو السلم والتعبان لعب عيال، وبدون حرق طبعا، واحدة واحدة معايا يا حبيب أخوك عشان لسه بحاول أستوعب إيه اللي أنا شفته ده. قصة الفيلم اختصارا وبدون حرق بتحكي عن المهندس والديزاينر أحمد الألفي، وهو شخص غني جدا متجوز ملك لمدة 10 سنين، وفجأة حس إن الحياة عادية وإن هو مش مبسوط، فقرر إن هم هياخدوا بريك من علاقتهم. وصحاب أحمد الصيع بيحاولوا يرجعوه لحياته القديمة اللي فيها شقاوة وعط، وعلى الناحية التانية صحاب ملك بيدوها نصايح توديها في داهية. ويا ترى ايه هو مصير علاقتهم؟ مبدئيا كده في حاجة عايز اقولها قبل ما ابدأ مراجعتي. انا موافق الكلام اللي قاله عمرو يوسف في الانترفيو، ان لازم الفن جزء كبير منه يحاكي الشارع والواقع اللي احنا بنعيشه، ويتكلم باللغة الدارجة في الشارع. وما عنديش مشكلة ان الفيلم يستخدم لغة قد تكون حادة للبعض، طالما هيوظفها صح، وطالما دي من طباع الشخصيات اللي بتتعمل في الفيلم. حاجة مثلا زي اللي كانت بتحصل في ولاد رزق دي ما عنديش اعتراض عليها، لان في الاخر كل ده هيصب في الفيلم وهيخلي تصنيفه العمري للكبار فقط. ودي بالمناسبة حاجة بتحصل في الافلام بتاع بره عادي. بس استاذ عمرو يوسف، انا مش متفق معاك ان كلمة فشخ هي دي التطور اللي هينقلنا في حتة تانية، لدرجة ان كلمة زي دي تتبروز في اعلان الفيلم. يعني ايه التطور في فشخ؟ مش فاهم. يعني الفيلم طرح مشكلة حقيقية بيواجهها اي اتنين، وهو الروتين والملل اللي بيضرب في العلاقات بعد مدة طويلة. وفكرة الفيلم نفسها هي كويسة جدا، وماتيريال يطلع منها حاجات كتير حلوة. وده خلينا نتكلم على شابترز الفيلم، لان هما 3 شابترز. اول شابتر وهو طرح المشكلة وتصاعدها، وده كان شابتر كويس بصراحة. وتاني شابتر وهو محاولة حل المشكلة، وده تقدم فيه حلول بتحل المشكلة بجد. وتالت شابتر والاخير هو قمة السذاجة في محاولة حل المشكلة. هي النتيجة الاخيرة في الفيلم منطقية، بس طريقة تنفيذها ساذجة جدا. والمشترك بين ال3 شابترز بتوعنا ان فيهم مط وحشو، لو شلناهم من الفيلم مش هنحس باي حاجة، والفيلم هيمشي عادي. والفيلم هو رومانسي درامي، والدراما في الفيلم تكاد تكون معدومة، وده لان الحوارات بين الشخصيات من اضعف ما يكون. ما انت استاذ طارق العريان ما تعمليش كلوز على وش الممثلة وهي بتتكلم جد وانا اقول بس هي دي لحظة الدراما وهنسمع كلام مهم. تركز بقى في اللي بتقوله الممثلة تلاقيه اي عبث، والمشهد كله عبارة عن مط، والنمط ده بيتكرر كتير على مدار الفيلم. والمفروض ان لا شيء ده اسمه دراما. يعني الدراما الوحيدة اللي اتقدمت في الفيلم هم كانوا حوالي مشهدين 3-4 لسوسن بدر، هي الوحيدة اللي فعلا قدمت حاجة اقدر اقول عليها ان دي دراما، دي بقى اسمها دراما. طب كفيلم رومانسي بقى، هل الفيلم رومانسي فعلا؟ يعني اقدر اقول لك ان هو رومانسي بس مش قوي. يعني ما تستناش ان وانت قاعد تتفرج تبقى قاعد مبتسم قوي وتقول يا حسيت بدفى والحاجات اللي المفروض ان الافلام الرومانسيه تنقلها لك دي. هو الفيلم يتحط في كاتيجوري ان هو رومانسي بس مش مؤثر يعني، او مش للدرجه. بس اكيد حيث انه فيلم رومانسي فينصح ان كابل هم اللي يشوفوه. يعني مش هتروح برضو تقعد تاكل فشار لوحدك، او تروح انت وصاحبك اتفرجوا على اسماء جلال، عيب يا حبيب اخوك. نيجي البوستر الفيلم بقى اللي عندي مشكله معاه. بص، وانا عندي مشاكل مع حاجات كتيره من اول البوستر، انت شايف انا فين؟ وسؤالي هنا، هل شركه رو انترتينمنت المملوكه لطارق العريان واللي هي منتجه للفيلم ده ما عندهاش غير ديزاينر واحد بس في الشركه هو اللي بيعمل لها كل بوسترات الافلام اللي بتنتجها؟ يعني قولوا لي لو ما عندكمش راجل مصمم محترم ابعت لكم الراجل الديزاينر حازم. لان انت حبيب اخوك لو لاحظت هتلاقي ان كل الافلام اللي عاملاها الشركه دي بوستراتها هي عباره عن ان الممثلين مرصوصين رصه معينه والبوستر ابيض في اسود. يعني لو بصيت على ال3 بوسترات بتوع ثلاثيه ولاد رزق هتلاقيهم معمولين بالطريقه اللي بقولك عليها. طب دي افلام اكشن. فيلم السلم والتعبان بقى هو فيلم درامي رومانسي. ليه بقى الفيلم معمول بنفس الطريقه، الممثلين واقفين بنفس الطريقه، والبوستر ابيض في اسود برضه؟ في كميه علامات استفهام يعني مش طبيعيه. فيلمنا ده من اخراج طارق العريان، وهو نفس مخرج فيلم ولاد رزق. هتلاحظ بقى ان في تشابه في الصوره والكادرات والاماكن بين ولاد رزق الجزء الثالث تحديدا وفيلمنا ده. يعني انا فاهم ان كل مخرج ممكن يكون له بصمه بتتكرر في الافلام اللي هو بيعملها، بس تبقى اماكن مشابهه بنفس الاضاءه بنفس زاويه الكاميرا او التصوير. مش كتير كده يا استاذ طارق؟ الفيلم على المستوى البصري كان كويس، بس لما تشوفه هتلاحظ ان في باترن كده بيتكرر على مدار الفيلم. والباترن ده هو ان في مشهد طويل ومعمول الصبح في عز الشمس والممثلين كلهم لابسين فواتح وابيض فابيض، والمشهد اللي بعديه بالليل في اضاءه عاديه، فانت حدقت عينك وانت بتتفرج عماله توسع وتضيق على مدار الفيلم بقى. يمكن في ريفيو فيلم الساده الافاضل انا اشدت ان الفيلم شبهنا قوي، يعني شبه الناس العاديه. في فيلم السلم والتعبان بقى دول مش طبع
طبقه ايجيبت دول فوق طبقه ايجيبت بطبقتين 3. ما اصل يعني ايه يا عمرو يوسف يصحى من النوم في يوم ما يقرر ان هو هينزل يشتري عربيه فيراري ويلف بيها في القاهره؟ انتوا الدولار عندكم في كام؟ يعني مين الديزاينر الغني غنى فاحش ده؟ طب بالنسبه لباقي الديزاينرز اللي صدرهم مولع من التعديل على الشغل، وكل ده كوم، والاعلانات اللي في الفيلم كوم تاني بقى. في كميه اعلانات ضربه في الفيلم كله مش طبيعيه ومقحمه جدا، وبتتعمل بطريقه غريبه لدرجه انها ممكن تضحكك من كتر ما هي غريبه. يعني انا هديك مثال بمشهد من الفيلم ومش حرق ما تقلقش. عندنا 3 شخصيات في مشهد واحد، اللي هو عمرو يوسف وحاتم صلاح وماجد المصري، اللي هم ال3 ابطال بتوع فيلمين، قاعدين في مشهد وكادر الكاميرا جايبهم وبيتكلموا عادي خالص. فجاه الكاميرا تسيبهم وتقوم عامله كلوز على عمرو يوسف. ليه؟ لان هو بيفتح كيس مكسرات من براند ما، والكاميرا فضلت عامله عليه كلوز لحد ما فتح كيس المكسرات. واللي يضحك بقى ان حركه زي دي والكلوز اللي اتعمل ده اتعمل في نفس المشهد مرتين. ليه؟ لان البطل فتح كيسين طبعا. منطقي. انا عارفك انت مستنيين اتكلم على الايحاءات، تموت انت في الاباحه. شوف يا حبيب اخوك، فيلم السلم والتعبان فيه ايحاءات جنسيه كتيره جدا، وانا اعتراضي هنا انها محطوطه لاجل ان احنا هنقول ايحاءات مش اكتر، وما تمش توظيف اغلبها صح. يعني هي لا اتحطت في سياق كوميدي يضحكنا ولا اتحطت في سياق يخدم الفيلم وقصته. اغلبها كان ايحاءات في المطلق كده، ودي ما كانتش المشكله الكبيره. لان المشكله الكبيره وكانت مفاجاه بصراحه بالنسبه لي لما عرفت ان التصنيف العمري والرقابي للفيلم ده هو زائد 12. وفيلم زي ده انا واثق 100% ان ما ينفعش يشوفوا اطفال عندهم 12 سنه، والمفروض فيلم زي ده يكون تصنيفه العمري والرقابي للكبار فقط. على مدار الفيلم بقى، سواء لحظات الفرحه او الحزن او الانكسار، كان بيشتغل اغاني في الباك جراوند، وبصراحه انا ما عنديش مشكله مع الاغاني، كانت اغلبها حلوه. بس في مشهد معين كده في شخصيتين من شخصيات الفيلم، وانا مش هقول هم مين عشان الحرق ولا احددهم، بس المهم ان الشخصيتين دول المفروض انهم بيتطلقوا، وبيجي شيخ او مأذون هو اللي هيطلقهم. ففي العادي المأذون ده بيقول كلمتين، بعد كده بيقول ايات الطلاق، بعد كده بيقول حديث عن الطلاق. وبص يا حبيب اخوك، انا مش شيخ تمام، ودي حاجه متفقين عليها. المشهد ده بقى كان فيه اغنيه من اغاني الفيلم شغاله في الباك جراوند، وسامعين الحوار بين الممثلين بصوت واطي، لان طبيعي تكون الاغنيه اعلى، لحد ما بيجي المأذون يقعد وهيتكلم. والمأذون بيقول بصوت احنا كمشاهدين سامعينه، بيقول قال الله تعالى، ولسه هيقول ايات، فصوته بيطفي او بيتعمل له ميوت، وصوت الاغنيه هو اللي بيكمل. بعديها بيقول قال النبي صلى الله عليه وسلم، وهيقول حديث، وصوته بيطفي تاني والاغاني بتشتغل. وفي نفس الوقت هو المأذون موجود في الكادر، واحنا شايفين بقه وهو بيتحرك وعارفين ان هو بيقول ايه او حديث. فانا الصراحه ما اعرفش بتاع المونتاج والمخرج وصناع الفيلم كانوا بيعملوا ايه وهم بيشوفوا مشهد زي ده وبيقطعوه، لان دي اسمها قله احترام. انت لو ناوي تعمل ميوت للي هو بيقوله او تطفي صوته، خلاص طلعه من كادر الكاميرا او ما تخليش الكاميرا مركزه معاه، او الاسهل بقى ان انت كنت تشيل الجزء ده خالص من المشهد. الاداءات التمثيليه في الفيلم ما كانتش مبهره، وده يرجع لسيناريو الفيلم اللي خلى اغلب الكاست ما يقدروش يطلعوا قدراتهم التمثيليه. حتى حاتم صلاح اللي هو اكتر حد حاول انه يعمل اداء تمثيلي محترم، السيناريو والحوار ما خدموش خالص. وحتى ماجد المصري برضه تحس وجوده في الفيلم باهت كده، مش دي بصمه ماجد المصري اللي احنا نعرفها. وده كله يرجع للكتابه برضه، مش الممثلين خالص بصراحه. اما اسماء جلال بقى اللي انت مستنيين اتكلم عنها، فده قطعا مش افضل ادوار اسماء جلال. يعني انت تمام ماشي، فساتينك حلوه، بس وبعدين فين التمثيل في الموضوع برضه؟ يعني في مشهد المفروض انها تعيط فيه، هي مش عارفه تعيط. وبرضه بعد ما فيديو الرقص من الفيلم فايرال، وبعدين فين الكونتنت؟ فين اي حاجه؟ بس احقاقا للحق، اخر 5 دقايق في الفيلم انا ضحكت فيهم بصراحه، والضحك ده كان من كوميديا وافيهات من اللي هي بتزعل قيم الاسره المصريه جامد دي. بس ان جيت للحق، هي دي اسهل طريقه للضحك والكوميديا بصراحه. وتقييمي لفيلم السلم والتعبان لعب عيال او السلم والتعبان الجزء الثاني هو 4 من 10. وانا مش هقول لك هو ريكومندد ولا لا بصراحه، زي كل مره ما بقول لك، انا هسيبك تعيش انت التجربه دي وتحكم بنفسك. وبس كده يا حبيب اخوك. لو انت عندنا على يوتيوب، لايك وشير وسبسكرايب، ولو عندنا على فيسبوك، لايك بقى وبعت لاصحابك وحبايبك والناس الحاجات اللي انت بتحبها دي. وبس كده، سلام عليكم. قفل يا ابني.